اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيت اللسان أو وقوف بغير وقف لإجرامه غير مدغم بالزهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو إيراب بغير مكان نرتبه منا على التمام والكمال والمحذر من كل إلهام فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قراه معد أقم العداء والقلب واللسان وحملنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تغتلنا بالشر والشقاوة والضلالة والدغيان ونبهنا قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان آمين من عذاب الخير ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل ديدان وبيد وجوهنا يوم الباس وفي ركابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر إسابنا وسمعنا بالحسنات وثبت أقدامنا على صراط واستعد بجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وكرمنا بلقائك يا الديان استجب دعانا بهج التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطينا جيما سألناك به في سر والإعلان إنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بروحة القرآن وافينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بهذا القرآن فلا مجال القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى صراط النورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الجنة إجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أهدينا بهداية القرآن وأتينا بعناية القرآن ونجينا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم أرزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة بكل سورة سلامة بكل جزء جزاء اللهم أرزقنا بالعلف والفتاة وفي الباء بركة بالتاء توبة بالتاء صوابا بالجيم جمالا بالهاء حكمة بالخاء خلانا بالداء دنوا بالزاء زكاء بالراء رحمة بالزاء زلفة بالسين سناء بالشين شفاء بالصاد صدقاء بالطاء ضياء بالطاء طهارة بالزاء زفرا بالعين علما بالغين غناء بالفاء فلاها بالكاف قربة بالكاف كفاية باللام لطفا بالميم موعظة بالنور نورا بالواء وسطا بالواء هداية باللام ألف لقاء بالياء يسرا